اخواني الاعزاء فوقش احييكم من مدينه شرم الشيخ. نجمتنا النهارده نجمه شيك مثقفه اداب انجليزي تحب ابنها جدا جدا استاذه ودكتوره في الرأس الشرقي دينا. خش على فوق. دخلت الفخ. دينا انت منورانا ومنوره اليخت. ربنا يخليك يا حبيبتي. بس شرم الشيخ برضو يعني حلوه تجنن. ما تعرفش اللي هي رايحه له ايه؟ لا بتحب البحر قوي. انا بحب البحر قوي. اخر رحله كنت فين؟ في اليابان بعمل مهرجان الرأس الشرقي في طوكيو وفي اوساكا. انا كنت قبل اليابان كنت في روسيا، يعني روسيا واوكرانيا. السنه دي مبدعين. نورت يا بيضه، نورت يا عسل. فالهوا مع الميه مع الحاجات دي كلها تخلي الواحد يبقى عايز. الوقت ابتدى يلف. دينا بقى شخصيتها ايه؟ انا مسالمه جدا طول ما الحياه مسالمه. اول ما الحياه بتخليكي تطلعي ضوافر بتطلعي ضوافر. بتخافي من مواجهه؟ لا خالص، لا انا واجب في اي حاجه. دودو الموضوع خرج من ايدي. الموضوع في طيارات، في طيارات. دينا دينا كل سنه طيبه. عامله بروجرام عن الرقص الشرقي اسمه ذا دانسر، ذا بيلي دانسر. اه اتعرضت، جايبه 27 رقصه من كل العالم. ودينا ابتدت تتوتر. عملته كاتلي طياره بس الطياره واحده. ايه ده؟ اللانشات تتحرك وترى الهليكوبتر داخل علينا اهي فوق. الهليكوبتر خف عطفوا اقصاب مكان اقصاب مبادئ تلكريالي سنتجرات يخرج. انا اخلو بشمارة خطينا اسرائيل. الموضوع مش هزار يا دينا، مفيش طيارات بتعمل كده يا دينا. اللانشات ابتدت تخش تضرب نار. Stop doing this! يلا. I don't care! يلا لماذا؟ على خيكل! عنيتي جنب! يلا على ريكل! لا! يلا! شيبي! قومي! قومي! يلا قومي! يلا قومي! برافا دينا! تقول له مديت ايدك خضراما! شيل ايدك من على المرة! لا تشوف جنبك هون! هيك الحدود الإسرائيلية! احنا في الحدود المصرية!
هتشوف. احنا في الحدود المصريه من هنا فوق. انت الحدود المصريه لا دي مش الحدود المصريه. احنا معناش اسلحه. انت معانا حاجه؟ شو الكاميرات؟ شو الكاميرات؟ شو الكاميرات؟ بتصور انا ممثله. أنا بعرف إنك مصرية لكن جيت بتوعنا مصرية. لا أنت مصرية. ليك الحدود الإسرائيلية. لا أنت مصرية. لك وين ليك الحدود الإسرائيلية؟ لا. لا أنت الحدود الإسرائيلية. شايفي؟ لا. خرسي. خرسي. جدا. عيد العدم مصرية. لا تشوف. يلا. على أبو سعد. يلا. يلا سوسي يلا. زي ما انتم شايفين دينا ركبت اللانش واحنا استنينا لغايه ما مشيت وركبنا وراها. احنا في بعض بسلام من مدينتك وتعملوا فينا كده ليه؟ بلدي بلدي يا بلدي. شفت قالت لهم ايه؟ الارض دي مصريه دينا اصلي. الله خير حافظ وهو ارحم الرحيم. هتاخدوا روحنا يعني الى المعسكر. شيخ يو سبيك عربي؟ نو. اوكي اي سبيك انجلش. شوف اوكي سيت داون. اوكي ثانك يو. كان عشان انا الاخير هتبدا اتنفهم باين. تسمية ايه؟ انا لا يضاد تخيلوا ده المكان. اه يا حبيبي. من انت؟ انا دينا. من دينا؟ فنانة مصرية. فنانة مصرية؟ نعم. من الذي جاء بك الى هنا؟ بصور. تصورونا اماكن عسكريه اسرائيليه. احنا ما عدناش الحدود المصريه. احنا جوه الحدود المصريه. لقد اطلعنا على الافلام اماكن عسكريه اسرائيليه. دي مش اماكن اسرائيليه. وبعدين احنا في بيننا وبينكم معاهده سلام. هي فين دي؟ سلام مين؟ كام ديفيد يدور. لماذا تكرهون اسرائيل؟ احنا حرين اللي بنكره نحب اللي احنا عايزينه. بس في بيننا وبينكم معاهده. حد اسرائيلي بيجي مصر بيتهان؟ تمام. انتوا بتهنونا ليه؟ اي تنظيم؟ I'm talking with him. Why you come? اي تنظيم؟ اترك علي انصر. اي تنظيم؟ اتكلم بالعربي. اي تنظيم اكلمك بالعربيه؟ اي تنظيم تنتمي اليه؟ ما عندناش تنظيمات احنا في مصر. عندكم تنظيم؟ انا فنانة ما اعرفش يعني ايه تنظيم. تغنين؟ انا فنانة ما اعرفش يعني ايه تنظيم. فنانة تغنين؟ لا برقص حضرتك. تمام. سوف تتعرضين لاقصى عقوبة. ترحيل الى تل ابيب. نعم. استغفر الله العظيم من كل ذنب. شتوك هو انت ما عندكش غير شتوك؟ اقعدي شتوك. قومي شتوك. اسكتي شتوك. شتوك تعبيط. اوكي شتوك. بس يلا بقى اسكت. شتوك. مش قادر استحمل. شيك.
حما ازيك يا انجليش؟ السلام عليكم. ايه ده؟ دينا بتعمل ايه هنا؟ بتصوروا حاجه صح؟ سوري سوري اسف اوكي. بتصوروا حاجه؟ بتصوروا حاجه؟ كل سنه يا مدينة. استوك لما قلت له يا عم امي استوك لما قلت له يا عم امي استوك ده تسيبه جامده لدينا اوعى قول له تسيبه جامده لدودو ما تشبش تشبش بيزرع إليا يا أولاد نسيبة جامدة فين يا رجالة؟ نسيبة جامدة فين؟ كله سقف فرسان طيب يا دودو صغيرة بنت الكلب إيه اللي شبكتني؟ منتجات مصرية في أرض مصرية انسي إن أي حد يعرف يهاوب ناحية هنا لا طبعا في مصر ناكله أكل عشان هي مالهاش ذنب في أي حاجة ويعني بقولي عايزة أقول أنتي اللي قوتي انا لقويتك لانك انت ضعيفه بزياده فقلت اقوى محدش قوي صدقتيني كل حاجه مقصوده يعني بجد بس انا طول الوقت مليون راجل طول الوقت حاسه ان في حاجه غلط اصلي دينا اصلي كله سقف لها جامد مليون راجل اهي اطلع الفحك بالقلم عايز محدش يقرب لها بالدفع والارض دي كلها مصريه دينا اصلي دينا برنسيسه خالص غير لما فعلا حمتني يعني بجد دينا انا بقول دينا برنسيسه كلنا بنحيي الفنانه دينا جدا قولي كلمه للناس حبيبك دلوقتي احنا رغينا كتير حبيبك مع فؤاد كل سنه وانتم طيبين رمضان كريم عليكم مش زعلانه من فوقش لا مش زعلانه من فؤاد خش على فوقش خش بقى على فوقش